ازاي نخش جنينه حيوانات في ولادنا نلاقي واحد مصري شغال؟ انت بتعمل ايه هنا؟ انا بشتغل هنا يعني من 15 سنه تقريبا. جيت هنا ازاي؟ ماشي. لا يا ظريف، اقصد يعني دراستك ايه؟ العلم بتاع جنينة الحيوانات. انت اصلا خريجه طب بيطري ولا ايه؟ معهد عالي تمريض مثلا؟ أنا درست الاتنين دول لمدة 9 سنين. كلمني عن الطب النفسي للحيوان بشكل عام. الحيوانات زي البني ادمين عندهم مشاكل نفسية وعندهم روح زي البني ادمين بتتأثر باللي حواليها. عم ناصر، انا شايفك راجل يعني لذيذ كده وفاكك كده يعني. جميل. صح؟ هل انت من كتر معاشرتك للزرافه بقيت ظريف؟ مين اكتر حيوان بيضحكك في الجنينه؟ الزرافة. الزرافه بتضحكك؟ عشان رقبتها طويلة. الزور الطويل بيضحكك؟ لما القرد بيموت عندكم القراداتي بيشتغل ايه؟ لو القرد مات أكيد هنجيب له قرد جديد. عندها حق، سؤال غبي طبعا. في حيوانات بيصيبها انفصام في الشخصيه، زي فيلم مثلا بئر الحرمان بتاع سعاد حسني. يعني ممكن تبقى الزرافه الصبح عايشه محترمه جدا وبالليل بتعيش كفتاة ليل. طب احكي لنا عن الجنينه. الجنينة دي بدات ازاي؟ الجنينه ابتدت من 60 سنه. كان اول حاجه فيها لوماز الحمار والقرد. هل لو حيوان عندك جاله ضيق تنفس مثلا، هل ممكن تديله قبلة الحياة؟ أكيد طبعا. حياة ابوكي. ايه الحيوان اللي هنا في الجنينه بتعتبره زي ابنك؟ القرود الصغيرة امك؟ زي دب بني كبير. صاحب مراتك؟ دودة صغيرة كده. مش عامل سبوبه كده، عامل مقطع شويه جزر في البيت وخيار وتقف جنب الزرافه كده لو في خلفة فيل ممكن تبيع فيل لحسابك وتخلي الباقي للجنينه ومحدش هياخد باله؟ لما حيوان بيموت عندكم او حاجة، ايه الاشهر المطاعم اللي بتيجي تلم الحيوانات دي وتذبحها بعد كده وتاكل منها الناس؟ طب ايه الحيوان اللي عندكم هنا مراته شتيمه يعني زي عندنا؟ انهي انتهى في الجنينه تتمنى ان طباع مراتك تبقى زي طباعها؟ أعتقد القطط الكبيرة. زي مرات الاسد مثلا، صح؟ بتتعاملي مع الحيوانات كلها نفس المعاملة، ولا ممكن مثلا تفضلي قرد على قرد تاني لانه بيجي يتعالج عندك في العيادة الخاصة بتاعتك؟ الحيوان لما بيتعب بيجي لك العياده ولا انت اللي بتروح للقفص؟ عادة احنا اللي بنحس وبنروح للحيوان ونحاول نعالجه في مكانه. لما بيحصل مثلا انه حيوان يتعب عندكم تتفاجئوا انه تعب ويندهولك، هل زي عندنا بيدوا له اسبرين الاول او ريفو وبعدين يبتدوا يشوفوا حالته ايه ولا لا؟ ايه اللحظه اللي تمنيت فيها تكون حيوان؟ هل مسموح بالتهجين عندكم هنا بين الحيوانات؟ يعني هل مثلا ممكن قرد يتجوز سنجاب ولا الموضوع ده؟ لما بيجي لك بلاغ ان في حيوان مجنون بتروح له برضه بالقميص وبتلبسه القميص بالعكس واتنين تمرجيه وبينزلوا بيه؟ احنا نعرف ان عندكم بيحصل حوادث حمام كتير في الشارع، انتوا عندكم في ميادين كتير فيها حمام، فناس بتعدي طبعا عليها ساعات. هل بتتدخلي ولا بتعتبري ده بره الشفت بتاعك؟ يوم الجمعه بعد الصلاه بتلم الحيوانات وتفطروا مع بعض سوا؟ ايه اصعب حالة عالجتيها هنا في الجنينة؟ أصعب حالة قابلتها معالجة سمكة، لأنها لازم تكون في المية وده بيبقى فيه مخاطرة كبيرة. ايه الحيوان اللي ممكن تأتمنه على سرك؟ أنا ما بطلعش أسراري بره. طب وهل الجنينه هنا مكان امن للطلبه ان هم يزوغوا الصبح من المدرسه؟ في شازلونج مقاس الفيل؟ لو الفيل قعد أو نام مش هيقوم تاني. طب بما ان مفيش سيد قشطه هنا ما لقيناهوش، يعني الاطفال بتفرقع الصواريخ في بق مين؟ في حيوانات مضطربه نفسيا زي القرد مثلا، ممكن تقفشه بيتفرج على مرات الاسد وهي بتغير هدومها او بتستحمى او بتغسل. طب بتستفزوا القرود ازاي؟ تفتكر القرد مجنون فعلا ولا هو راكب نمر عشان ياكل عيش؟ سؤال اخير بقى عشان البرنامج، هتعملي ايه النهارده بالليل؟